المهم الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلعة اللي متبعينا وعرفونا، السلعة اللي كنا غادي نبيعوها هذيك المره، باقا محطوطه، نيت باقا محطوطه، ها هي باقا محطوطة في الكرتونات ديالها، تقريبا 12 كرتون. اللي زايد هو اللي زايد الفوقاني، هذاك الشيء كنبيع منه، وممكن شي حاجة نحطها مع سميتها، مع اللي غادا تشحن، اللي غادي يشريها شي واحد غتشحن. هادو اللي محطوطين الفوق هما اللي كنشريهم دابا. اللي كيتباع كيتباع، اللي ما كيتباعش كيتحط. انما السلعة اللي محطوطه في الصفحة راه ما تقاستش. الوقيته اللي غادي تقاسو، كما قلت لكم، الوقيته اللي غندخل eBay، الوقيته اللي غندخل eBay غنحط السلعة كلها. ما حد دابا باقي ما دخلش eBay، السلعة مازال معروضة للبيع، يعني ب 25 دولار للقطعه، الحبه. ما تناقش معايا في الثمن، لا اناقش الثمن لانه كنت نبيع بكثر. 25 دولار القطعه. اللي باغي يشوف السلعة اللي كاينه هنا في سميتها، واش عندي الصفحه، راه الصفحة الاولى اللي كتطلع عندك في قاهرة الكوبي والنصابه، كتطلع عندك السلعة مقاده محطوطه، وهذه اللي زايدة عليها، وهذه اللي فابور، ها هي هذه فابور، فيها حتى الصنادل ديال هادو اللي فابور. هادو شتي بحال مثلا الصنادل فابور، هاي فابور، هذه سلعه كثيرة فابور، هادو كلهم فابور، هادو باقي لحد الان فابور، هادو كلهم فابور. هادو السلعة كاملة راه زارا، هذه كلها فابور، الناس داخله عندي. وهذه هي اللي كنزيد، هذه اللي زدت عليها السلعه. شوف سلعه كبيره، هذه اللي كنبيعها هنا. هذا الفوقاني هو اللي كنبيع هنا، تباع هو هذاك، ما تباعش كنحطو مع السلعه. شوف السلعة كبيرة ديال Skechers، السلعة ديال Skechers كبيره، السلعة ديال ال Brooks، السلعة ديال NMD من النوع النادر، هذه ما بقاش كتخرج، هذه من طوكيو مبقاش كتخرج. هذه Jordan 9، Brooks. اما اللي في داخل الكرتونه راه كله محطوط في الصفحه، كله محطوط في الصفحه. السلعة ديال جديدة، هذه ديال الرجال، هذه جديده. ال On، ال On، يا ال On. ال Hoka Skyward كي دايرة هادي؟ راه حاطه ب 80 دولار هادي راه حاطه 80 دولار. وعيطت لي وحده نيت الصباح، هي اللي عيطت لي. Nike هادو كيتباعوا لي هنا، انما ما تباعوش كيمشيو للجمله. ال Hoka، شو ال Hoka كي دايرة هادي؟ هادي Arahi 5، هادي دابا راه واصلين Arahi 8 واقيلا. نقية، كاينش مضروبة، الضرب والجرح داكشي ما كاينش. Brooks، Saucony، ما محينش هادو، راه هي Brooks، Saucony، Saucony. ال On. وعاد السلعة اللي محطوطة لتحت هي الجديد، لا لا نوريكم هي جديد. الصندالة لا، الصندالة ما كنبيع، الصندالة. السلعة الجديد اللي كاين هنا نوريكم الجديد. يقول لك شي واحد لا، البيعة والشرية كلهم كيديروا دي قضية ديال الفوق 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 الواعر والتحت الواعر. ما كاينش عندي داكشي انا، الحمد لله، داكشي ما كنعرفش داكشي. هاتي نحطو السلعة هنا باش ما تطيحش. علاش بغيت نخلي الفيديو شاعل؟ باش ما تقولوش اولا لا شي مشكل، لا شي مشكل. هادو هنا شو ال Skechers كي داير؟ الصندالة ماشي للبيع، ماشي للبيع. هنا الصندالة ماشي للبيع، حطوها. السلعة ديال Skechers. ديال الخدمة ديال القهاوي وداكشي. السكاتشر كي دايره، السكاتشر كي دايره. بعد نوريكم الجديد اللي كاين لتحت. هذا راه كلشي مصور، هادو الجديد. بلاتي هادي تجاوز من 11 ريترو، هادي دايرة ريترو. هادي ما عرفتش واش حاطه، والله ما عرفتش واش حاطه حاطه ب100 وزيادة، 150 دولار باش حاطه. هاي جديدة، هاي جديد. الصندالة هادي اللي شفتو هادي راه فابور. هادي الصنادل اللي قلت لكم ما كنبيعهمش. هادشي راه كلشي جديد. هادشي ملي هاد السلعة ديال الدريات ديال الليفايس راه جديد، كلشي جديد. هذا كلشي كاين هنا جديد، كله جديد. هاد السلعة هادي الاديداس يا اخي، فيها اديداس، فيها طومي. اخوان ما تدخلش عندي وبدا تقول لي بيع لي هادي وحده وهادي، راه كلشي الجملة هادي طومي جديدة. هادي هادشي شحال واحد كيسحب ليه مثلا تعرف شنو قصاحت مع البرد، البرد قصاح والله حتى قصاح. لا كاينه هادي كارطونه كنصحابو قصاحو، كلشي هادشي جديد. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاد السلعة راه كلها اللي مباليه مقاده راه كلها مصوره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.